سمعوا يلي ما كتحضروش للذبيحه ديال العيد، سمعوا يلي كتخافوا من الدم ديال الحولي، ديروا في بالكم باللي معنا ناس عايشين على هذه الكره الارضيه كيموتوا على السائل الدموي اللي بالنسبه لهم هو احسن من الماء، السائل العظيم اللي ربي خلقه في الذات ديال جميع الكائنات الحيه اللي موجوده على وجه الارض. خليونا نحطوا الرحال في لونجلتير، بالضبط في مدينه اللي سميتها لونكاستير، البلاصه اللي كتسكن فيها واحد السيده واللي تشهرات بوحده من اغلب البليات اللي كاينين في العالم، خلات الناس يلقبوها بمصاصه الدماء. ولكن اش من نوع ديال الدم اللي كتمص هاد السيده؟ واش ديال البشر او ديال الحيوانات؟ ميكال في عمرها 29 عام، ملي دارت 19 عام من عمرها لقات راسها مبليه وكتموت على الدم. هاد السيده كتخدم كتطووز، كتوسخ اللحم ديال البشر، العقل ديالها هو الدم ديال الحيوانات بالاخص ديال البقري. كتوصف باللي المذاق ديالو حسن من الماء، والا ما شرباتوش شي نهار كتدخل فيه هستيريا بسبب الادمان ديالها على هاد السائل الرباني. وتخيلوا معايا وصلت لدرجه ولات كتشربوا في بلاصه القهوه اللي كتشرب كل صباح. اما في الطياب ديال الماكله راه في بلاصه الماء كتزيد هاد الكاس اولا 2 كيسان من هاد السائل الدموي، ونزيدكم حتى من لاصوب ديالها اولا الحريره اللي كنسميوها كتقادها من الدم. وفين ما درتي كتلقاها هازه في يديها كاس اللي فيه واحد السائل اللون ديالو حمر. كنتيش كتعرف هاد السيده غادي يجيك بحال الا عصير اولا ممكن تقول باللي هذا نوع من الشراب، ولكن الحقيقه راه دم. وانسان عادي صعيب يتقبل ان هاد السائل يدوز من القرجوطه ديالو، وهذا الشيء راجع للحرور اللي فيه والاحساس الغريب ديال الواحد اللي كيشربه كانه كياكل اللحم ديال البشر. هاد ميكال كتشربو في اي وقت، كتشربو وهي كتفرج وهي شاده التليفون، وكتشربو حتى في المحل ديالها، وحتى ملي كتكون مع شي كليان كتوسخ ليه اللحم ديالو، فإلا بانت غير قطره اولا 2 ديال الدم في الذات ديالو ما كتحاولش تمسحها بمشوار، وكتسرط هذاك الدم اللي كان في اللحم. الكليان اللي كيجي عندها جديد المحل ما كتدخلش ليه لدماغه باللي هاد السيده اللي كتوشم ليه كتشرب من دمه، كيدخلوا الشك بسبب هاد البليه اللي عندها، وكيقول باللي ممكن في اي لحظه تصفيها ليه وتشرب من دمه. اما الكليان القديم راه ولا عارف هاد الشيء، وهو براسو ملي كتكون كتوشم ليه وكيبان الدم في الذات ديالو كيعطيها الحس ديك البلاصه اللي خرج منها الدم. هاد السيده كتشري الدم يوميا، متفقه مع بعض الجزاره اللي كيجيبوا لها حتى للدار، كيوصلوا لها بعض المرات حتى في الخدمه ديالها، واخا هاد الدم فابور وكيمشي غير في القوات. شرف الله قدركم. هاد ميكال كتخلص باش يجيبوا لها للدار ديالها وباش يجمعوا لها في القراع، وكل شهر كتضرب ما يقارب 30 اطر ديما هزها معاه في الصاك ديالها فين ما مشات. هاد السيده كتاكد باللي كاس ديال الدم كيخليها تبرد العطش ديالها بالاخص ديال البليه اللي ولات مبليه بها، وقالت باللي كيزيدها الانرجي اللي كتحس بها غير هي بوحدها، وفي حاله ما شرباتوش راها كتقطع كيف ما كيسميوها صحاب البليه. الله يعفو على الجميع من اي مصيبه. صحابها اللي كانت كتعرفهم وكانت مخبيه عليهم هاد السر صدموا النهار اللي ساقوا الخبار. ولكن واش هاد الدم هذا اللي كتشرب عنده اعراض جانبيه على الصحه ديالها او لا؟ من طبيعه الحال عنده اثار سلبيه على صحتنا. اول حاجه الدم شبعان حديد اللي كيسميوه بلونغلي بالايرون، وبمجرد ما كيشربوا الانسان النسبه ديال الحديد في الذات كتزاد، هذا الشيء كيأثر على الكبده وعلى القلب. اما المصيبه الكبيره هي الفيروسات والبكتيريات اللي كيكونوا في هذا الدم اللي كتشرب هذه السيده، واللي احتمال كبير يكون جاي من عند البقر. المشكله ان هذه الفيروسات والبكتيريات كيتنقلوا مباشره ما كتشرب هذا الدم وكتدخلوا للذات ديالها. وهذه البليه الاغلبيه ديال الناس اللي مبليين بها من بعد ما خرج تقرير طبي بان باللي عندهم خلل في عقلهم. ونزيدكم كيكونوا حالات نفسيه شاده كتشهى اي واحد واي كائن حي، وكيبغيو يمصوا من الدم ديالها باش يجربوا كاع المذاقات. وهاد السيده براسها صرحات باللي من غير الدم ديال الحيوانات كتشرب حتى الدم ديال البشر. السؤال هو كيفاش كيوصلها الدم ديال البشر واشنو هو المصدر اللي كيجيها منه؟ خلي لنا الراي ديالك في التعليقات، دير لايك وبارطاجي مع صحابك، دير متابعه للصفحه، ومرحبا بك في العائله ديالنا. كان معكم محسن، هذا مكان تهلاو.